اليوم دا اسولفكم بأرض عم رشوان. امشوا معي. الشجرة، هذه الشجرة. شجرة ليمون هاي. شجرة ليمون. وهذه الشجرة شجرة لتشي. لتشي. هذه شجرة عنب. قولوا ما شاء الله. ما شاء الله. هاي افوكادو. هاي شجرة افوكادو. شجرة جوافة. وينها؟ هذه شجرة جوافة. في أخرى شجرة جوافة. والله أنت مش كل الشجر بتعرف نوعه. هذه شو هاي؟ هذه شجرة زيتون. هاي. هذه شجرة تين. صح. وهاي شجرة تين. شو هذا اللي على الأرض؟ شو اسمه هذا؟ هذا ريحته حلوة كتير. هذا نعناع. لا. إيه. ميرامية هاي، شجيرة. ميرامية. تعال نشوف الزعتر اللي تبع الشاي هذا اللي على الشجر، على الصخر. الله. وين بتعرفوه؟ هيو. شايف هذا؟ هذا مع كاسة شاي بجنن، طعمه رهيب. هذا اسمه الزعتر، اتوقع زعتر عراقي بيحكوا له. شو هاي الشجرة اسمها؟ هذه شجرة لتشي. لا، قشطة هاي. قشطة. شو هذا على الأرض الأخضر؟ نعناع. صح. وهذه شجرة تين. تين هاي؟ صح. هذه شو الصغيرة هاي اللي هون؟ لوز. صح. هيك بتعرف. هاي شو اسمها؟ هاي جوافة. ما شاء الله. صح. وهذه شجرة بومل. هاي بوملي؟ صح، ما شاء الله. هاي. شجرة. ها، مانجا هاي. وهاي. جوافة. صح، ما شاء الله. شايف الحبة؟ خبياها وين؟ وهاي شو؟ ليمون. هاي ليمون، بس مش ليمون الليمون، بعرف شو اسمه هذا بيحكوا له، بيجي ليمون، لا هيك ازعر صغير، ما عارف. ليمون هذا زيت وهو صغير. تاكل بكشره هذا. هاي شو؟ هاي برتقال، وهاي ليمون، ما شاء الله. تعال، هذه شو؟ هاي. استنى، هديك مثل هديك. مثل هديك صح. إيه، مانجا. مانجا صح. خلاص.